شو صار؟ ليه وقفت الموسيقى فجأة؟ شو نسيانة انك انت مرة؟ ومصدقة حالك انك بتقدري تحكمي امير كوت يا فهمانة؟ مستحيل، انا ما رح اقبل كون خادم عند مرة. اذا صار هيك يا رح اقتلك يا اما رح اقتل حالي. راني! جلالتك! تعال هون! جلالتك! بابا! عم تسمعني؟ بابا! راجا! جلالتك! جلالتك! بابا! رد علي بابا! أبي! جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.